استاذ استاذ، هي الارمه ظريفة فيها حرف الواو، هذا اخذينه جديد. صفوا هيك، صفوا، قربوا قربوا. يلا جاهزين؟ جاهزين. حرف الجيم. حرف الجيم. حرف الواو. حرف الواو. حرف الالف. حرف الالف. حرف الدال. حرف الدال. حرف اللام. حرف اللام. حرف الخاء. حرف الخاء. حرف الياء. حرف الياء. حرف الالف. حرف الالف. حرف الطاء. حرف الطاء. حرف التاء المربوطة. حرف التاء المربوطة. جواد للخياطة. جواد للخياطة. جواد للخياطة. جواد للخياطة. نشيدنا. شو عم تساوي هون؟ عفوا؟ شو عم تعمل درس عندي هون؟ عم أعطيهم درس خصوصي. خصوصي شو؟ يعني مثل ما درس خصوصي، انت قد الشغل. زمنها جاية جاية بعد شوية، جايبة لعب وحاجات، بس لا لا النشيد النشيد. جايبة معاها شنطة فيها والزوبة عم تقول واك واك واك. يلا عمو يلا. ماما زمنها جاية جاية. يلا من هون. صلي على النبي، عم عم درس تعمل درس درس خصوصي. انت قد الشنطة عم تلعبي مع اولاد صغار. درس خصوصي هذا، درس خصوصي حبيبي. روح العب هنيك درس عليه، درس خصوصي هذا. صلي على النبي. روح اقبض لحالك بعد من هون. يلا روح هنيك. انت شو مشكلتك؟ انت شو مشكلتك بالدرس؟ مشكلتي ما تلعبوا هون. يلا روح. بعد شوية جايبة لعب وحاجات. ماما زمانها جاية جاية بعد شوية، جايبة لعب وحاجات. يا حلو. جايبة معاها شنطة فيها والزوبة عم تقول واك واك واك. روح. صلي على النبي. اوعى الولد، اوعى الولد. يلا عمو يلا. اوعى الولد. يلا روح. حرام حرام زي درس. لا لا اوعى، لا صلابي، اذا بتريد صلابي. يلا يلا عم تضربني استاذ. يا عم يا خاف يا رب. جاية جاية. لا اوعى الاولاد، حرام بقيين هدول رقيقين. يلا روح العبوا هنيك. جاي. تعالوا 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 خلص، تعالوا تعالوا تعالوا. استاذ عم يضربني، استاذ عم بتفشني. تعالوا تعالوا، شو بدك؟ تعالوا بس لا تفشوا. حرف الواو، هذا حرف الواو. خلص بعدنا الطلاب، اترك لي الطلاب. تعالوا. جاهزين؟ يلا جاهزين جاهزين جاهزين. 1 2 3. ماما زمانها جاية جاية بعد شوية، جايبة لعب وحاجات، جايبة معاها شنطة فيها والزوبة عم تقول واك واك واك. يلا حرف الجيم. حرف الجيم. حرف الواو. حرف الواو. حرف الألف. حرف الألف. حرف الدال. حرف الدال. حرف اللام. حرف اللام. حرف اللام. يا عيني لا تقرب على الطلاب اذا بتريد، هدول الطلاب يا اخي. ليش؟ انا فيني مشاعر بينجرحوا انا. دير بالك على مشاعرك حبيبي. يلا يلا من لا هون. تحكي معهم هيك، لا تحكي. يلا من هون. يلا تعالوا. جاهزين؟ جاهزين؟ جاهزين. هلا ايه، 1 2 3. ماما زمانها جاية جاية بعد شوية، جايبة لعب وحاجات، جايبة معاها شنطة فيها والزوبة عم تقول واك واك واك. حرف الجيم. حرف الجيم. صلي على النبي، صلي على النبي. روح روح من هون يا روح روح. صلي على النبي، صلي على النبي، صلي على النبي. اوعى كنزل. صلي صلي على صلي على النبي. روق روق شوي، روق. تعال لك، روق روق. ما بدي روق. طب صلي على النبي، روق شوي، روق. شو شو روق شوي، روق منك. روق. حرف الجيم. حرف الجيم. حرف الواو. حرف الروق، حرف الروق، حرف الروق. لك روق، صلي على النبي، روق روق. والله مقلب، والله العظيم مقلب. روق لك والله مقلب، روق روق، والله مقلب، روق. ليك في كاميرا هنيك، هنيك خباية، شفتها على الزاوية؟ شفتها؟ والله مقلب. صلي على النبي. حرف الجيم. حرف الجيم. حرف الواو. حرف الواو. حرف الألف. حرف الألف. حرف الدال. حرف الدال. عمو جواد. عمو جواد. عمو جواد. عمو جواد. معلمي يا معلمي، لا تواخذنا، حقك علينا، هو مقلب. مشان هيك نعلم الاولاد الاحرف والقصص هدول. تعلمهم بس مو هون بالشارع، في مدرسه بتعلمهم بالمدرسة. حتى الطفل كان عنده نقص بالابتدائي. لا تشوفه. والله الطفل كبير. حقك علينا ماما. في كاميرا هنيك. حقك علينا. شفتها؟ ولا السيراميك شفتها؟ شفتها. لا تواخذنا. حبيبي. تعطينا باي الكاميرا؟ عندك مشكلة مع رضا؟ لا ما عندي. لا تواخذنا. احلى زلمة، طول عمرك.